بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال مسلمان بحثا المجاعدة قرباني المجاعدة سنتك قلق بخيرة تزلام بي تبيرك بي بي سنتك المجاعدة هم عيد رمضاني هم عيد قرباني دركعتن اما انها بحسا عيد قرباني بكن يا رمضان جي عيني وليا. لما جا عيدا قرباني دركعتن نيتاوي ابا از بنيتم دكم دركعت المجا سنة عيدا قرباني بجمعات وقت بكي الله أكبر از بنيتم دكم دركعات الميجا سنة عيدا قرباني بجمعات أدا دكم الله أكبر أم نابي بتكبيرة إحرامي وقتي جو أب تكبيرة خواني كتنابل ميجدا أجر زن بوجهته بخني وجهته خويني وقتي جو نزن بوجهته بخني بري جو فاتحي بخني حفجرا يتكبيري إني يا الله اكبر بدزي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر الله اكبر, أكبر حبجارهالو بيجي بشترا يا فاتحي خويني بشتي فاتحي سورتك يا خويني ركوع ركوعي رابي قيامي يتش سجدي ويا رابي ركعتا دوا وختې ګورابو رکعته د دوه محد به الله اکبر محد را به بری ګو دي س فاتحه بخوینه و جره پنچ تکبیرای دي یا پنځره به الله اکبر به دې به سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر الله اکبر دسی به سن ده یعنی ګو به سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر الله أكبر في جاري بين, بين جاري بيجي بشتي بين خو فاتحة خوا ويه سورة خو خويني ويه ركوع و سجد و تحيات خو خويني ويه سلام دي بشتي السلام سلام دا المجاعي دي المهول بشترا إمام يه چه سر بي يه خطبة عويل نهجرة يتكبيرة الله أكبر الله أكبر الله أكبر, أكبر بشتغو خطبة عويل خلاص كير وعزو نصيحتي خطبة دي جي قوتن يه هر السنة بيجي اه اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا ربي تزلامي مسلمان بيركي مسلمان زلامي باورمان بیرکه باورمان باورمن بكى محقق ت جواب دعایمو ده دی یعنی يعني سنته مو بی بي بی پشتگو امام مولا رونشت ی راب خطبه دعا و جری ی هفت تکبیرا بده پشتگو هفت تکبیری خدان ی خطبه خوا دعا ژ خوینی خطبه دعا ژ كير کير ل خدا عز وجل بسلامتي ما بقرني بقهني عيدا لسر إسلامي ولسر قوم أمر خدا بجهبين وعيدا وتبقى مبارك بي وبيروز بي بمنت خيرو خشيدا